صباح الخير باديدو. صباح الخير جو. ما شفتيش خالد؟ ما شفتوش يا خو، راك تبدلت بزاف عليا هاد الايامات باديدو، على بالك؟ ما على بالي واش كاين، على بالي واش راه يدور في داك الراس يا خويا، راني حسيت بيك باديدو. بصح لو كان قلتها لي من الاول يا خو شغل normal، ما تخبيش عليا. تسمى واش يدرك الواحد في هاد البلاد تفيقوا له. عينيك عينيك باديدو، بالخزره فهمت كلش. صح جو، وكيف فهمتي كل شيء؟ دوك واش نقدروا نديروا؟ شوف باديدو، اذا ما راكش تحب المحاجب تاعي يا خو ما عندي ما ندير لك. دا ما كان normal يا خو. محاجب؟ ايه على بالي يا خو باللي ما راكش تحب المحاجب تاعي وراك تروح تشريهم جهة واحدة اخرى يا خو، على بالي بها. mais كيما قلت لك normal، كي انت كي كرشك حرين صاحبي، تاكل واش تحب وين تحب. المحاجب يا خو كيما قال لك ناس بكري، اللي ما عنديش الزهر الكبده يلقى العظم، انا لقيت الحجر. خالد.